عليكم الغزالات ديالي، الحبيبات ديالي، الميمات، الخوت الخوات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. حبيبات ديالي، المناسبة ديال العيد الكبير وعواشركم مبروكه، ونتمنى ان شاء الله هذا العيد يوصل علينا كاملين بالخير وبالمغفره والرزق ان شاء الله والصحة والسلامه. المهم حبيبات ديالي، حنا غاديين نشوفوا الحولي ونشارك معكم الاجواء ديال الشريان ديالنا في ايطاليا، الحولي وكيفاش دايرين الحواله هنا وكيفاش المنظر هنا وكيفاش كلشي. المهم حنا اليوم غادي نشريو، يلا خرجت من الخدمة غاديين، ما تزابيوش انتم تشوفوا. شوفوا الحبيبات ديالي الجبال اللي غادي طالعين فيهم باش نمشيو عند هذاك اللي كيبيع الحواله. حتى هنا الاجواء زوينين ديال العيد، ولو لقينا الخدمة ما كنمشيو حتى الاخر، pero زوين. شحال هادي صراحة ما شرينا من عنده، كنا كنمشيو نشري من عند جزار. ملي سمعنا بان داك اللي كتشري من عند جزار ماشي حلال، ما دايش ماشي حلال، ما دايش في العيد، لان ما يمكنش غيذبح 100 حولي من 9 ل4 ديال العشية، راه شي حاجة اللي ما كايناش، غيكون ذابح بسيمانه ولا اكثر، يعني داكشي راه جا مذبوح. صافي ملي عرفنا الحقيقة ما يمكنش نعرفوها ونغمضوا عينينا ونقولوا معليش، يعني ملي الواحد تيعرف صافي ورجعنا غنشريو تاني وندبحوا روسنا، هكا كنعرفوا روسنا اش ذبحنا وشنو درنا وشنو فعلنا. المهم شوفوا المنظر كي داير، كلشي خضوريه، كلشي زوين. دابا البنات راه شهر 6 هذا، اش غنقول لكم، داكشي واعر. انتوا وسيم ويسرى تا هما معانا. شوفوا الباله البنات ديال التبن، كل وحده قداش توكل، ماشي غير البقر. الماكينات هادو تاكتور، هذاك الشيء البال كامل مغطي. هنا تشوفوا الخير تبارك الله، جايب بزاف غير صغيورين، ما كاينينش الكبار بزاف، كاين شي حاجة قليله كبيرة. احنا في رحبه الغلم ديال المغرب. هانتوما شو مسكين هذا شحال صغيور. هادو راه حواله البنات ماشي حوليات، هكا دايرين ما عندهمش القرون، قليل كتلقى عنده القرون. شو تبارك الله الخير موجود. بنات دخلنا سولناه تبارك الله، الناس شاريه، يعني اش غنقول لكم، الناس شاريه كلشي بقى قالك موجود الخير ملي سولناه. ايوا حنا باقي تنقلبوا شنو غنشوفوا. انا الصراحة بغيت شي حاجة تكون ما كبيرة ما صغيرة، المهم نديرو اللوازم. شوف هاد المعيزه شحال زوينة. سلام، لا انت ماشي مغربية، شنو نقول لك سلام، انت واقيلا رومانية. No no، bye bye bye. شتي كي دارت فيا ناري ميمتي. نتوما بقات جاية عندي تابعاني شوية، لعب معاها مصطفى، ها هي دارت عنده، ها تيقلب حتى هو على انتم. قال لك كاين، ايوا نتسناو حتى يجي. سيري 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 سيري، الا هربتي راه غتبعك. تعالي ما تخافيش. ها انتم عرفتي مناظر البنات، داكشي واعر واعر. داخله اليوم انا البوليسي، والله الا خرجت من الخدمة جيت نيشان ما نبدلاش حتى حوايجي. ها انتم مناظر اختي زينين. ها انتم تصوروا معايا، انتم قولوا سلام غزلات ديال السهام، قولوها. المهم انتم في رحبه الغلم، اللي بغات تشري مرحبا بها، ندير sconto لكلشي، اجي واجي واجي. ندير sconto لكلشي ونبيع لكم ان شاء الله هادشي كامل. تخموش، ها تخموش البنات كي دايرين، راهما فين، شو المنظر كي داير من هنا، الجبال داكشي غزال غزال. حتى حنا عندنا الاجواء زوينين ديال العيد، باقيين تنقلبوا كلشي مطبوع مطبوع. هذيك حتى هي راجلي كنقول ليه حولي بغيتي واحد بحال هذا، كيقول لك لا بغى بحال هذا. انا قلت ليه غير حولي يكون معين مزيان. شوف هذا حتى هو مطبوع، شوف هذا كلشي مطبوع. يعني انا قلت ليه حاولي يكون صغير، يكون بنين اللحم ديالو، نسالوه بالزربه. يعني ما عندنا ما نديرو بحول كبير بلا فايده. هذا بغيته ما مطبوحش. هذا اه. وراه هو اللي جا عندنا قبيلة. هذا عجبني. راه صغير هذا سيدي. ومصطفى راه دايز العيد هذا. ما فهمتينيش، هذا راه فاش غتذبحي غتولي عندك 10 كيلو ولا ما لاحقاش. يا مهم غير شي حاجة. راجلي عجبو هاد الحولي هذا، هاد الصغار بحال هكا ما حملهمش. قال لك ما البنات، شاف راجلي هاد الحولي هذا قال لك عجبو هذا، ما بغاش واحد بحال هكا. قال لك ما قنعنيش، عينو كبيرة. قلت لي يعني غير لو الفرد ديال الاسلام وصافي، يعني كما كان الحولي. قال لك هو لا بغى هذا. ايوا صافي، هذا اللي غادي مقلق. شوفينا شوفينا شوفينا، ما تخافش ما تخافش. هذا البنات ها هو، شفتو شو مسكين كتيدي. انا بغيت صراحة غير شي واحد بحال هكا، هو قال لك لا انا بغيت حولي يكون كبير. ايوا المهم هو هذا الحولي، غادي يجي الراجل وغنهضروا معاه عليه وغنشوفوا. بعدا ما وقفش لينا كاع حتى باش نقلبوا ونشوفوا مزيان. عجبك؟ راه ما نكذبش عليكم، مصطفى عينو كبيرة بزاف، ما عزيزش عليه. انا نقدر البنات ما نكذبش عليكم، نقدر ناخذ حولي بحال هكا. المهم هي الفرض ديال الاسلام وصافي، لان فرض علينا نذبحو وصلاة على النبي، غير الفرحة وداك النهار الكبير وصافي. هو قال لك لا، يعني من غير تذبح وغيبقى يحيد كلشي، غيبقى فيه 10 كيلو. مزيان ياك. هذاك هو راه مشى ريح هو، تبارك الله ما شاء الله، راه قدو قداش. قال لي بقي عاقلة عليه، قلت لي صافي يا سير انا نوقف حداه، حيت الا تلف وسط هادشي جاي يقلب لينا عليه. باقيين هاد الحواله بزاف بحال هاد الصغيورين هادو. الصراحة انا نفضل ناخذ جوج صغيورين هكا، اللحم ديالهم تيكون طري وتيكون زوين. شي واحد اخر ثاني بان لك؟ نتوما البنات هو لقى هذا، حتى هذا زوين الصراحة. هادي راه قلة حوليه. لا لا حولي، هذا زوين حتى هذا زوين. لاباس تمشي معانا ياك؟ ياك باش تمشي الروح ديالك عند الله سبحانه وتعالى. اجي الزوين، اجي اجي الفريكيس، اجي انت ما كهربتي. هو شحال نعقل مصطفى راه تيهضر تيقول لي بقي عاقل على هذاك، بقي عاقل على هذاك. مع دابا الراجل اللي غادي يجي باش يعطينا كيهضر مع وحدين اخرين. ايوا كي جاكم البنات هادشي والمنظر، حنا اختي وسط العروبية في ايطاليا. يلا شوفوا. اي والله يعمر ربي يدوم فرحه على كل مسلم، ونتمنى ربي يتقبل منا النحيره، يعني الذبيحة كما نقولوا، ونتمنى من ربي ييسر الامور وصافي. يا خويا تاجي هنا غنبقى انا تابعك، خاصني نسرحهم انا. المنظر كي داير البنات اللي يشوفوا، يا سلام. صراحة تيعجبني هذا الجو. دابا 3 سنين هادي البنات ما شرينا بحال هكا، 3 سنين من نهار جيت للطاليان وحنا كنشريو بهاد الطريقة عند هذا النيت، وجا كيعرفنا. دابا 3 سنين ما جيناش عندهم، اللي تلاقى بينا سلم علينا. شوفوا خير ربي ما شاء الله. والثمن البنات ماشي بزاف، غادي يجي وغادي نسولو. انا سمعت بان ماشي بزاف، ولكن خصني نسولو، وغادي ديك الساعات غادي تسمعوا بودنيكم. اللي يفهم طالياني يفهمها، واللي ما فهمش نشرح له. 6 euro il chilo. 6 euro kilo. Qua non si mazza qua. احنا شريناها البنات، شرينا الثاني ماشي الاول، ب 6 اورو الكيلو. Quanto chili c'è qua؟ 50. 50 60 così، يعني 60 ولا 50 كيلو اللي فيه. تبارك الله ما شاء الله. هو البنات خديناه، شفتوه، وهذا شفتوه تبارك الله زوين. انا كنقلب راه بنت الجزار انا. لو تقلبي واش مشحم بزاف ولا ما مشحمش، يعني كتمشي للسلسول كتشوف السلسول واش كيتملص، يعني واش كاينه المتونيه بزاف. يعني انا رجدتي جزار الله يرحمه مسكين ويوسع عليه في هاد العواشر. يلا بسلامه عليك الحبيبة ديالي، بسلامه تهلاي. ها شفتي الاخرى، شو الاخرى هي جديداش. باي باي باي. هذه حامله مسكينه. شوف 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 المعيزه الاخرى، شوف المعيزه الاخرى، شوف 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 شوف، شوف. المهم احنا قضينا الغرض. ايوا اللي بغى راه كاين الخير، باش نوصل لكم هذه المعلومة بان الخير موجود الحمد لله. دخلنا لبلاصه اخرى دايرين فيها معزة بالبنيه ديالها. هاد البلاصة كانت هي تبارك الله عامرة، قال لك كاين اللي شرا ودا وكاين اللي كل واحد وشنو دار. ايوا المعزه هادي راه بنتها راه باقا كتحلب. شوفوا الخير تبارك الله. هي العروبية شحال زينة صراحة، زوينة العروبية، زوينة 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 الصراحة. نعيش في العروبية عجبني الحال. يسرى بركي يلعبوا مع ديك المعزه. يسرى prendiamo وسيم ti piace؟ يوس gira ti piace؟ شوف معلقين حوايجهم ناري لا فمهم تفتف كسيده ضاربه. معلقين حوايجهم دوك اللي تيقابلوا هنايا واللي تيحضيو واللي تيعطوا الماكلة. يلا وسيم andiamo. Sì, andiamo. Andiamo. Oh, yeah. يلا مشينا. عجبكم الحولي؟ جاوبوني. يسرا عجبكم الحولي؟ الزرع ديري ليهم مع الطريه كيعطيو ليهم داكشي علاش كل واحد تبارك الله ما شاء الله كرشو منفوخه، راكم عارفين الزرع. يلا مشينا مشينا حبيبه. دايرة 6 اورو الكيلو اللي داير، وداكشي زوين عنده، راك شفتو الخير تبارك الله. دابا غنمشي للدار، دابا باقي ليا شوية الوقت نمشي للدار حتى العشية، نمشي للخدمة مع 6، خدامه مع 6. شوفوا الغبار اللي بغات تحمي في النور. علاش قلت لكم العروبية زوينة زوينة. نمشيو نشوفوا لتحت شوية، نوريكم ضروري، لان عزيز عليا في اي بلاصة نتشارك معاكم الحويجات الزوينين. نتمنى ان شاء الله. شوفوا هاد الورده ديال المغرب. شوفوا الورد حنا عندنا مزيناتو. شوفوا الفرح، شوف فراشات، شفتوا؟ شوفوا المنظر كي داير غزال. Forse al maiale ci sono qua. Lui non si può fare, eh? Per lui sono un operai per guardare, per lotta da mangiare. انتم حبيبات ديالي شفتوا؟ Forse ci sono qua? No, qua c'è il latte, ماكينة ديال الحليب. شوفوا المنظر اللور ديال هذيك المكازه اللي كنت نوري لكم فيها الغلم، رش ريجم ديالها، داكشي زوين زوين زوين. العروبية يا اختي، العروبية العروبية العروبية. المهم maiali quelli piccoli piccolini غادي نشوفهم ما يقدريش. No. يلا مشينا مشيو. يلا الحبيبات ديالي، نتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم ويكون في حسن الظن ديالكم ويكون خفيف على قلوبكم ويعجبكم وتشوفوا المناظر شاركت معاكم. نتمنى ينال اعجابكم وما تديوش على الحالة، راه خارجه من الخدمة، راني خارجه من الخدمة. يلا حبيبات ديالي مع السلامة، فيديو اخر ان شاء الله. عواشركم مبروكه وعيدكم مبارك سعيد، ونتمنى يدخل عليكم بصحة وسلامه وراحة البال. يس.